عاود جا يسوفجنا ليدو. قلت له ما روحش للبار، قلت له حرام وما نجمش نخرج معاك. صح. شرا لي la bière، حاولت يجرب لي. تفاح ولا تفاح؟ تفاح حلال، تسمى ولاد cider. Cider. تفاح على قرعه شغل بير، فهمني؟ دوك نعطي لاخينا هذا نقول له اشرب. حاش نصوروا ما يحبوش. نقول له اشرب. قاعد الراس. والله والو. ايه دوك تزيد الزوجة تشوف. تشوف الزوجة تشوف. بالعقل بالعقل، دوك نروحوا للدار ونزيدوا الزوجة. نوريك كيف تفتحها. هذه وشنو تفاحة؟ ما غبة. اخينا هذاك هرب على بالك. هذه ماشي تفاح. فراولة، وشنو فراولة؟ فريزة. فريزة يا فراولة. مكتوبة فراولة. يا لا. لا بالي تروح بيرة، بيرة مليحة. هذه في خاطر فريلاند. قالوا فريلاند تاب. أو باللحية. أو بنصف الساق. أو بنصف الساق. اللحية راهي تكبر. يكبر باللحية. مازال. أو يصلي قيام الليل. هذه جيلو تاع جيلو هذه. ما شاء الله جيلو. جيلو نشرب ولا نشرب. ولا يشرب حتى ولي ديرنا اللي كانت مدامة تاع ريانا. شفت كيفاه؟ حاب يخرجنا من رحمة ربي. والله. لا ما مشيناش انا عم بالي. عم بالي بيرة. اسمع يربوشينا رجعوها له. رجعوها. تشرب بالعقل تاعك تجري. جيب شيء كان واحد الريحة تاع البيرة. تشربها بالعقل، يعني شغل شيء تشربها normal عادي. ماشي شراب هذه. فاهم. تقعد تقول بلا حبيت لها تحصلني مع المراة ولا مع واحدة، كاينه واحدة يكتب ربي ان شاء الله انا حنكون ان شاء الله. فتحوا عليها حلوها. هذا العام كاع رانا رايحين تستيفا. هذا العام التالي كاع كامل كوم انا غانوساز. غانو ثاني. غانوساز غانوساز. قال لي ما تقول حتى لواحد، قال لي بهدلتني. مالا غانو نقولوا يرحل من فرنسا يجي. غانو ارواح لا ارواح نديروا بها فاميليا لا. سوني زاو لاريج نيكست ستوب ننزلوا. هذا هو. محافظة.